السلام عليكم. باش نصنع كبسول إدوكاتيف وإلا مقطع تعليمي فيديو يلزمني 3 مراحل. المرحلة الأولى هي نحضر الباوربوينت متاعي، نحضر درسي كيما تراو لهنا. هذا الدرس اللي اخترته لانفورماسيون جينيتيك سي مانيبيولاسيون جيني جينيتيك. دونك تشوفوا لهنا حضرت الباوربوينت نورمالمون بالليزانيماسيون نتاعو، دونك تشوفوا مود بريزونطاسيون. نعمل اونتري، فوالا حضر درسي كامل باللي ترانزيسيون باللي زانيماسيون بالسيتوياسيون. باهي، هذه المرحلة الأولى. اون فوا كملت حضرت درسي، المرحلة الثانية يلزمني ندخل عليها صوتي باش نفسر. دونك شنو نعمل؟ نجي الفيشيي ونمشي الاكسبورتي. دونك نعاود فيشيي اكسبورتي، كي نكليكي على اكسبورتي نمشي كريي فيديو، كريي اون فيديو، نكليكي عليها باش يظهر لي هذا. تجيني ليكون هذيا كاليتي دو بريزونطاسيون، نخليوها اون بون كاليتي ستاندار. اللي تحت منها تجي par défaut utiliser le minutage et les narrations enregistrées. فما فلاش هنا صغير نكليكي نحل ونشوف لي شوا اللي يعطيهم. عطاني ne pas utiliser le minutage et les narrations enregistrées، باش نخليها par défaut utiliser le minutage et les narrations enregistrées et عطاني زاد enregistrer le minutage et les narrations وآخر حاجة aperçu du minutage et des narrations. باش نختار enregistrer le minutage et les narrations. لهنا باش نوصف كي نكليك عليها كي هكا تتحلي فناتر صغيرة. دونك إذا هذوما ماهمش كوشيوهم الزوز، وديك باش تقولو démarrer l'enregistrement سي باش يحلك هو الباوربوينت نتاعك en mode présentation، وتبدا انت تتكلم ولا تفسر ولا تقدم ولا المهم تضيف صوتك على الباوربوينت نتاعك. ها باش نجربوا توا ديك باش نعمل ديماري لونجسترمون عباره الفيديو نتاعي باش نبدا نفسر درسي. Voilà. Notre leçon aujourd'hui est intitulée L'information génétique, ses manipulations en génie génétique. La situation problème se trouve dans le manuel scolaire, page 190, les documents 3 et 4. De là, si on lit ce qu'il y a dans le manuel scolaire, on observe qu'il y a des hormones synthétisées, comme l'insuline et l'hormone de croissance. Ces deux hormones sont synthétisées à partir d'une technique appelée la génie génétique. Grâce à quoi? Grâce à un des colibacilles et des cellules de levure reprogrammées. Alors, notre problème scientifique sera: quel est le principe du génie génétique? Quels sont les outils et les techniques? Quelles sont les applications du génie génétique? Pour voir le principe du génie génétique, on va prendre le manuel scolaire, page 189. اللي نكمل نوصف لي ديابو الكل. نعملو كنترول فان، كنترول موجودة في الكلافيي نتاعكم، والفان زاده موجودة في الكلافيي نتاعكم باش توقفوا الانغيسترمون نتاع صوتكم على الفيديو. دونك ديكو تعمل كنترول فان ترجع اوتوماتيكمون للباج اللي قدامكم لهنا. ما تنساوش احنا بدينا فيشي اكسبورتي كريي اون فيديو، حطينا صوتنا توا على الفيديو. مازالت المرحله الاخرى اللي هي اون فا كريي لا فيديو. دونك ش عندي توا حاضر؟ عندي الباوربوينت نتاعي حاضره، عندي الصوت اللي انا دخلته على الباوربوينت على كل ديابوزيتيف، وتوا اون فا كريي لا فيديو اللي هي باش تكون الفينال، اللي هي اللي باش تظهر. دونك اون فا اكسبورتي الباوربوينت هذيا. دونك شنو نعملو؟ نجيو لهنا نقولو كريي لا فيديو. يتحلك هو اون فيناتر ويقولك شنو تحب تسميها، وين تحب تسجلها. بون نحطها في دوسي معين ونقولو انريجستري. تو هو قاعد يعمل في الكونفيرسيون من الباوربوينت وفي صوتك اللي هو على الباوربوينت اون ام بي 4. وين تشوف لا كونفيرسيون هذيا؟ تشوفها لهنا. دونك تشوفوا تحت الباوربوينت لهنا كرياسيون دو لا فيديو
جيني جينيتيك ان بي 4. دونك ما تنساوش وين تحطوا الفيديو متاعكم باش نجموا تشوفوه، وتشوفوا لهنا كيفاش هالبار هذه قاعده تقدم، قاعده تعمل في الاكسبورتاسيون. اون فوا كملت حتى للاخر راهي الفيديو متاعي حاضره، تنجموا تمشيو للامبلاسمون وين خليتوها وتحلوها وتشوفوا لو برودوي متاع اللي نتوما عملتوه. دونك باهي ولا يتعدل ولا يتعاود ولا سبب. تشوفوا الكونفرسيون قاعده تقدم. اللي ننصحكم به في التحضير متاع الباوربوينت، كتيبه تبدا كبيره، التصاور يبداو واضحين، تمشي واضح. وسينو لا فيديو اللي ننصحكم به، ما تعملوش فيديو طويله برشا باش ما تبداش رزينه. اول حاجه كي تعمل لها الداونلود نتاعها ولا كي تعمل لها التحميل نتاعها ولا كان باش تحطها على يوتيوب ولا باش تحطها على اي بلاتفورم، ما تبداش رزينه. هذه حاجه. وثاني حاجه راهو التلميذ يقلق، دونك ديك السيكونس كي تبدا طويله برشا راهي تضيع الكونسنتراسيون نتاع التلميذ. دونك ما عادش باش تلهي معاك وما باش يكمل معاك للاخر، باش يتفرج لك في الأون دو مينوت 3 مينوت كان طارت وبعد ليك باش يفد يسكر. دونك حاولوا تعملوا حاجه موتيفون، حاجه تربط التلميذ بالواقع نتاعو، حاجه تشدوا للفيديو نتاعك باش كي يتبعك يلقى لو بلوس. شوفوا هنا كيفاش الاكسبورتاسيون فات. دونك نمشي نشوفها في الدوسيي نتاعي. هذا الدوسيي وهذه سيكونس فيديو نتاعي، نعمل لها اوفرير افيك باش نحلها بالفي ال سي. نتوما تنجموا تحلوها بالميديا. هذه الفيديو متاعي، ان شاء الله نكون افدتكم. اللي عنده اي سؤال مرحبا.